عندنا لايف باسم الله اللطيف. أحب أعرفكم بنفسي، أنا كوتش مها. معاكم النهاردة، وهيكون ضيفتي النهاردة في اللايف دكتورة منال. خليني الأول ندخل كوتش منال. إن شاء الله تدخل معانا. يا أهلا يا أهلا أهلا. أهلا أهلا أخيرا أخيرا دخلنا. والله مش شايفاكي خالص. أنا قلت بقى في إيه؟ ما كانتش المرة اللي فاتت موجودة. بس انتي الشاشة عندي برضو، انتي مش ظاهرة. بس أنا شايفاكي. انتي شايفاني؟ اه. مش عارفة، انتي صورتك مش ظاهرة عندي خالص. مم. بس أنا شايفاكي كويس، يعني أنا ماشي. شايفة وشك كده شايفاكي. طب نشوف من تليفون تاني، يمكن يكون إيه اللي حصل. ثانية واحدة كده. يعني لو حد الدنيا. معانا يقول لنا كده لا، أنا الشيت معايا مظبوط، واحد تاني الصورة كده، أشوف الدنيا فيها مظبوطة. إيه. حد أشوف يكتب لنا بس. الدنيا تمام ولا اه ايه يا جماعة؟ معايا هو النص ونص أهو. في مظبوط. اه طب بالنسبة لي يلا نبدأ. مظبوط. يبقى نبدأ. يلا. آه خلينا نقول النهاردة اللايف بعنوان اسم الله اللطيف. خلينا برضو نوضح مهم منا مين مصطفى اللي يسمع بتقول اللايف لك ده. ابعدي الكاميرا شوية يا مها. اوكي. ايوه كده كده، وشك حلو. انت اوضح. وشك انت اوضح. ماشي. آه. اوكي. طيب، خلينا نقول اللايف ده هيكون مهم لكل واحدة تسمعه تكون مفتقدة اللطف في علاقتها، صح. مفتقدة أو حاسة إن في قسوة في العلاقات في حياتها، والقسوة دي سايدة في العلاقات بتاعتها. ده فمهم حقيقي. إن هي تحضر معانا اللايف عشان تقدر تفهم إزاي نفعل السلام والهدوء في العلاقات بتاعتنا. مم. فعشان كده النهارده اخترنا اسم الله اللطيف، لانه بالظبط ده اللي محتاجينه في بيوتنا. صح ولا لا؟ ده حقيقي. حقيقي جدا في بيوتنا وفي حقيقي. علاقاتنا ومع اولادنا وفي كل حتة. محتاجينه في شغلنا، محتاجينه في بيتنا، محتاجينه في كل العلاقات، في كل حاجة. لان طب احنا خليني اقول بنتعامل. اتفضلي. خليني اقول ان اسم الله اللطيف، خلينا نوضح اللطف اللي ربنا بيحطه في حياتنا. ربنا لما بيدينا ابتلاء او محنة، بنحتاج ان احنا ربنا بيدينا ألطاف من عنده علشان نقدر نعدي المحنة دي. بنقول لا تقدر ولطف. أيوة، إحنا بنقول قدر ولطف. ليه؟ مم. لأن ربنا بينزل رحمات مع أي ابتلاء ده حقيقي. عشان نقدر عشان نقدر نتخطى الابتلاء ده. ومن رحمة ربنا علينا إن هو لما بينزل ابتلاء، الألطاف اللي ربنا بينزلها معاه بتخلينا نقدر نتقبل الوضع الجديد بالظبط. اللي احنا فيه. بالظبط. وعشان نفهم المعنى اسم الله اللطيف وازاي نقدر نطبقه في علاقاتنا وفي حياتنا، فاحنا محتاجين ان احنا النهارده يكون معانا كوتش منال، استشاري الاسري ومرشد التعافي من الصدمات. فانا برحب بيكي معايا في اللايف. انا سعيده ان انا والله معاكي جدا بجد. يعني ان يخليكي. شاء الله بجد، يعني يكون لقاء جميل، وهو معاكي انت هيبقى جميل جدا جدا ان شاء الله الله باذن الله. يخليكي يا رب. والله ده شرف كبير ليا ان انت معايا النهارده. تسلم. تسلم يا حبيبتي. ومتاكده ان احنا هنستفاد، وانا شخصيا هستفاد منك. ان شاء الله ربنا يخليكي، نستفيد من بعض باذن الله ان شاء الله. ان شاء الله. خليني اوضح الاول. انا اتكلمت باختصار عن اسم الله اللطيف في الاول، بس خلينا نتكلم بالاخص عن فكره ان ربنا لما
بيبقى في امور صعبه علينا بيمهد لنا وبيدرج لنا آه، آه، بيدرج لنا في المشاكل وفي الصعوبات وفي المحن اللي احنا بنشوفها في حياتنا. ولكن ده احنا عايزين بقى نحققه في العلاقات بتاعتنا، يعني ده احنا مفتقدينه في العلاقات. صح ولا لا؟ حقيقي مفتقدينه جدا جدا في كل حاجة في حياتنا، مفتقدينه في علاقاتنا، في كلامنا، في أسلوبنا، في تصرفاتنا، في كل حاجة. اللطف ده مع حاجة الخفية، حاجة غير ملموسة. لمسة اللطيف يعني إيه؟ يعني شيء مش مرئي، مش غير ملموس، لكن هو محسوس، حاجة محسوسة. لطف، في رقة في التعامل، حنية، حب، دي كلها للطيف. ان هو بنرفق ببعض، بنتلطف ببعض. اللطيفة دي اللي هي قال لك حاجة رقيقة، حاجة فيها رقة، حاجة فيها مرونة. كل ما هو مرن، كل ما هو رقيق، كل ما هو فيه إحسان، هو جاي من اللطف. وكلهم جايين من بعض. ربنا لما يعني بيلطف بينا، بتلاقي حد جاي يقول لك كلمة حلوة، بتلاقي انت في عز الأزمة حد جاي يعمل لك حاجة عشان خاطرك. فربنا لطيف، تلاقي حد يتفاداكي بالعربية، أو عمل حاجة حصلت فالعربية ربنا فداها. صح. بتحصل قدامك حاجات كتير قوي وانت ماشيه، لا ده ربنا لطيف، ما وقعتش في الحته دي، او الوقعه دي ربنا لطف بيا ان انا ما اتكسرتش فيها. مم. فربنا لطيف، هو ده اللطف بتاع ربنا. في معنى كمان لطيف، في معنى اخر، ان هو اللطيف جاي من حاجه مستتره، حاجه مش غير مرئيه. اللطيف هو حاجة دقيقة جدا جدا، ده معنى آخر في اللغة. إنه معنى تاني، إن هو غير مرئي، شيء محسوس بالحسية، مش محسوس مم. باللمس، مش محسوس بالحواس، لكن محسوس بإيه؟ بإن أنا أحسه معنويا. زي ما هو حلو. بيتلطف بينا لطفه الخفي، ان هو بيبعت لك حد، او هو في حاجه بتحصل، ان مثلا لا قدر الله ابني كان هيجرى له حاجه وربنا لطف بيه. مم. حاجه كانت هتحصل والحمد لله، ده لطف ربنا. فدي الطاف خفيه، هو ده اللطيف. ان ما بتشوفيش الحاجه دي قدامك ملموسه مرئيه مسموعه، لا، انت بتشوفيها من خلال يومك، لما ربنا بيبعت لك حاجه كلنا بنشوفها في حياتنا. بنحسها. وكمان بنحسها لما ربنا يبعت لك حد يطبطب عليكي، او يبعت لك حد يجيب لك هديه حلوه كنت بتتمنيها، او بيقول لك حتى كلمة ابتسامه حلوة. حلوه، يقول لك ابتسامه حلوه تلطف بيكي وانت كنت محتاجاها، حضن حلو خدتيه وانت كنت محتاجاه. كل دي الطاف وحاجات صغيره قوي احنا محتاجينها، بس احنا ما بنحسش بيها. لان احنا ممكن يكون تايهين، ما بنعملش امتنان ونشوف اللي عند احنا قد ايه عندنا نعم، وقد ايه عندنا حاجات صغيره بتأثر فينا للأحسن، بس احنا ما بنشوفهاش. بنشوف دايما منضخم، دايما بنضخم الحاجة الكبيرة الوحشة اللي في حياتنا. ومفيش حد ما عندوش حاجة بتأثر عليه في حياته سلبية. مفيش حد في الدنيا ما عندوش مشكلة بيعاني منها على طول، وفي بعض الأوقات يعني ممكن نقول 90% كل واحد عنده مشكلة ملهاش حل. مم. مفيش حد فينا ما عندوش مشكلة ملهاش حل. خالي، مفيش حد خالي. هي بيوت كده ساعات امشي، كل البيوت دي والقصور دي والفلل دي والبيوت الصغيره والكبيره، يا ترى وراها ايه؟ انا ساعات امشي اقول كده، يا ترى وراها ايه؟ صح. ما ده مش معنى حقيقي. انه ساكن في فيلا ولا في قصر، ولا هو مليونير، ولا هو، ما هو ممكن يكون عنده مرض ما بيتعالجش. صح. ما هو ممكن وبرضه يكون عنده حاجة مش مضايقاه نفسيا، لوس اوف لاف مثلا عنده، ما بيتحلش. عشان ايه؟ عشان يلجأ لرب السورس اوف لاف عند ربنا. صح. طب خليني فاحنا، اقول لك، قولي اتفضلي. ان احنا في العلاقات بتاعتنا بنبقى عندنا هدف عايزين نوصل، ان احنا نحسن مم. العلاقات، ان احنا نحاول نغيرها، نحاول نصلح فيها حاجات. مم. ولكن بنبقى مستعجلين، متخيلين ان ده ممكن التغيير ده يحصل بكلمة واحدة، في نقاش واحد. مم. مم. بننسى
اوقات ان اللطف ده بيحتاج طولة بال، بيحتاج مننا طولة بال على الخطوات وعلى التغيير وعلى التحسين عقبال ما يحصل. صحيح. فخليني اسالك سؤال بقى مم. من خبرتك، عايزه استفيد منك. ليه بقينا دايما ب... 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 بنستسهل القسوه في حياتنا، القسوه في كلامنا؟ ليه ردود افعالنا بقت فيها قسوه صح. مع اننا دلوقتي في اكتر وقت في علينا ضغوطات الحياه كتير جدا، مم. ومحتاجين نكون حنينين على بعض، محتاجين ان احنا يكون في لطف بينا. ليه بنستخدم القسوه دي؟ وحاجه تانية يعني ملاحظاها وبشده جدا، واكيد ناس كتير ملاحظاها، ان القسوه دي لما بتطلع هي مش بتطلع الا على الناس القريبه، الناس الغاليين علينا. يعني تلاقي زوج بيطلع القسوه دي على زوجته، او العكس، هي من ضغوطات الحياه بتبدا تتعصب عليه اكتر. واوقات تانية ابن مثلا يكون بيتعصب على مامته. فليه بقينا القسوة دي بقت ظاهرة كده في حياتنا؟ ليه القسوة بقت مع الناس القريبة واللطف بقى مع الناس الغريبة؟ هجاوبك على اخر حته وبعدين ونرجع لاخر حاجه. اخر حته اللي انت ماشي. بتقولي ليه مع الناس القريبه قوي بقينا قاسيين، ومع الناس البعيده احنا لطفاء. لان احنا ضامنين الناس القريبه، اتعودنا على وجوده. هو كده كده هيستحملني، هي كده كده موجودة، هتروح فين؟ هو كده كده موجود. هو مش حاسين ان احنا في لحظة من اللحظات هنفقدهم بأي صورة من الصور. ضامنين وجودهم، ضامنين انهم هيستحملونا. ما هي مستحملة، ما هو هيستحملني. ما كانش هو يستحملني، مين يستحملني؟ ما كانتش هي تستحملني، مين هيستحملني؟ ضامنين. حتى مع الاهالي بعض الاوقات بنبقى غافلين عن وجود اهالينا، ان هم زي الفاكهة، فاحنا ضامنين وجودهم. ممكن نغفل عنهم، ما نكلمهمش، ما نزورهمش. او كتير قوي بيحصل ان انا كان نفسي اشوفها وما لحقتش، فجأة اه راحت مني. بيبقى فاحنا عندي حتى أولويات غافلين. تاني. بالظبط. هو ممكن تكونش قسوة، بس هي انشغال، بس انا ضامنة وجودها، ما انا هروح لها بكرة. انا مم. مريت بالقصه دي، وعشان كده انا بقول لك عليها. انا يعني، وبقولها كتير، وبقولها للناس اللي يبقى عنده حد تعبان، او حد حتى لو كانش تعبان تعب كبير، ما يغفلش عنه. كان عندي، وهقول لك حاجه شخصيه، كان حد حبيبي جدا كبير ومربيني. انا مم. كنت صغيره، يعني كنت لسه متجوزه جديد، وكنت قلت خلاص انا تعبانه، انا هجيله يوم تاني. وهو ساكن فوق والدتي. اه. هاجيله أنا يوم تاني. تاني يوم الصبح الساعة 7 الصبح كان خبر وفاته. أنا شوفي الكلام ده من كام سنة؟ ممكن أقول لك من 25 سنة. بس انت لسه أكتر من فاكراه، خمسة. أنا حاسه فاكراه ان جدا. انت معلم، وحاسه ان انت معلم اثرتي في جوايا. الحته دي، معلم. بصي، معلم جوايا علامة أنت مش قادرة تتخيليها. كل ما أفتكر وألاقي حد تعبان أجري، أو حد ما سألتش عليه أيا كان هو، أجري عشان ما جربش الفقد ده تاني، او ما جربش تأنيب الضمير اللي انا أنبته لنفسي وما زلت لغاية دلوقتي. فاحنا غافلين، عندنا غفلة ان احنا ضامنين وجود الشخص ده. كانت اول حاجة ساعتها حالة وفاة تمسني قوي، مم. توجعني. فانا من ساعتها وانا لا. فانا بقولها للناس ليه دلوقتي؟ علشان ان احنا مش ضامنين بعض، احنا مش مضمونين. لا انا ضامنه مين ولا فين، ولا مش زي عيانكو وسليمنا مات. فاحنا ما نعرفش. فاحنا يعني اللي نقدر عليه نعمله. ده اللي انا بقوله لك. ده عشان احنا ليه قاسيين على الناس اللي معانا؟ عشان انا ضمناهم. انا عارفه انها كده كده قاعده، انا عارف ان هو كده مم. كده هيرجع لي. هيروح فين؟ او ما كانش هو يستحملني، مين هيستحمله؟ مش ضامن بقى. ما نسينا بقى حته الرصيد، ان احنا ايوه. لما بنسحب من رصيد اللي قدامنا من الحب، ما هو برضه بنك الحب وبنك الاحسان وبنك اللي جوانا زي بنك الفلوس. هل ينفع تسحبي على المكشوف؟ بالظبط. لا طبعا، محتاج يتملي الاول. ما هم غافلين بقى ان هو بيسحب من الرصيد القديم، عمال يسحب من الرصيد مم. القديم. فرصيد لما بيتكشف البني ادم بيقفل. فخلاص بيقول اه. خلاص. هو بيقفل من جواه مش بارادته. القفله بتيجي من جوه. لان انا مواقف كتير كنت محتاجه لك فيها وما لقيتكش.
مواقف كتير قوي كنت محتاجه الطبطبه وما لقيتكيش. مواقف زي ما كتير كنت بنقول كده محتاجه الخزان السند. فضي. نعم، الخزان فضي. زي بالظبط، بقول لك الخزان فضي. الخزان فضي، فدي اه بس بالظبط. بقى في بقى رصيد تاني رصيد من القسوة، رصيد من عدم مم. وجودك وخذلان، رصيد بقى من حاجات تانية سلبية، فده اللي اه. هيبقى موجود. مم. نرجع بقى للحتة اللي طيب. انت بتقولي عليها، ليه احنا بنقسو على بعض واحنا بنعامل بعض بقسوة. بنستسهل. اولا، عايزة تقولي حاجة؟ لا، بقول لك احنا بنستسهل ده. بنستسهل بنستسهل ده دلوقتي. فعلا، ومش عايزين نعمل مجهود. احنا مش عايزين نعمل مجهود، وكمان جوانا في ناس، عشان ما اظلمش بقى بعضينا، كلنا علينا ضغوط، وكلنا ما بنفرغش الضغوط دي، فكلنا عندنا صدمات. فالصدمات دي مأثرة على حياتنا، مأثرة على رد فعلنا، مأثرة على معتقداتنا، مأثرة على دماغنا. فتلاقي رد الفعل التلقائي مع الضغوط القسوة. هتلاقي في رد الفعل مم. الخشونة والنشوفية. كمان بعدنا عن ربنا، واحنا بنصلي ونصوم، لكن بعدنا عن العبادات اللي ربنا قال ان حسن المعاملة وجبر الخواطر ان دي فيها ثواب كبير قوي. بعدنا ايوه. عن ان هو ربنا قال حرم الرسول صلى الله عليه وسلم قال حرم على النار كل هين لين. دي مم. غايبة عننا. أكيد. فاحنا مفتقدين غايبين عن تعليم اساسيات في صغيرة. العلاقات. اه، مفتقدين اساسيات في العلاقات، حسينا بالظبط، علينا الدين بتاعنا اصلا. احنا لو بالظبط كده. استخدمناها موجودة في كل وطبقناها. الأديان، هو موجودة في كل الأديان، موجودة حوالينا في كل حتة، بس إحنا بقينا من كتر اللهي والسهي، ومن كتر السوشيال ميديا اللي بتورينا حاجات، استسهلنا نحكم على الناس. ان احنا نحكم على دي اتجوزت ده، او دي مشيت غلط، او دي عملت. انت ايش عرفك هي شكلها ايه؟ ايش عرفك هو كان بيعاني من ايه او عنده ايه؟ بنحكم على بعض بس. طب بص جواك، بص جواك مم. وبص في ورقتك انت بتعمل ايه. بصي في ورقتك انت وخليني بتعملي ايه. وخليني اقول برضو ان من الحاجات اللي احنا بنشوفها على السوشيال ميديا وبنلاقيها مفتقدينها في العلاقات بتاعتنا. السوشيال ميديا طبعا ما بتظهرش الا الجانب الجيد من اكيد. اي علاقه. بس هم وصلوا فبالتالي دول، وصلوا هم لا، وصلوا كده فين؟ يعني هم بيمثلوا اللقطة دي، ولا هم وصلوا للقطة دي ازاي؟ هم بيصوروا لقطه معينه، فاحنا بناخد بالظبط، اللقطه دي ونعيش وبنسقطها على عليها. حياتنا. اشمعنى هم، أو اشمعنى هم، ما اشمعنى هم. احنا عايزين. وبالتالي ده بينعكس بقسوه على الطرف الثاني. انت ازاي مش معيشني الشكل ده او الرفاهيه دي؟ صح. بالظبط، بالظبط. هم ده وصلوا بقى للرفاهية دي لازم ازاي؟ تتساب. هم عندهم مشاكل ايه اخرى؟ هم ايه الخلفية اللي عندهم بقى؟ محدش عارف. بس انت بتاخدي الصورة، بتاخدي اللقطة اللي هم ممكن يكونوا تعبوا جدا جدا عشان ياخدوا اللقطة دي، اللي هم عندهم مشاكل كتيرة جدا عشان يشوفوا اللقطة دي، او هم بيمثلوا عشان يشوفوا اللقطة دي. محدش عارف، صح. محدش عارف. لكن احنا بنشوف الظاهر دايما ونحكم على الظاهر، ونتسرع في الحكم على الاخر. صح. كمان ان طب احنا خليني. اتفضلي. اه، طب كملي كملي كملي. ان احنا بعدنا عن ان احنا نبص في ورقتنا احنا، ونتلطف امم. مع نفسينا احنا. احنا مش لطفاء مع نفسينا، قاسيين ايوه. على نفسينا. فلما نكون قاسيين على نفسينا، ازاي هنبقى رحماء بالاخرين؟ صح. يعني عندك منى هي بتقول احنا بقينا نحرج بعض بحجة الهزار. ده بالظبط. حقيقي. ايوه، بنسخر من بعض. ده انا كنت بهزر، وكان ممكن تكون الهزار اللي انت هزرته ده بيجرح جدا وبيضايق جدا، بيجي لك في ايوه. منطقه حساسه. لكن انا كنت بهزر، انت حتى الهزار ما بتحبوش. وابتدى ده بيحصل مع اقرب ونوع من الناس. انواع القسوة، يعتبر نوع من انواع القسوة برضه. ايوه، يعني مثلا بالظبط. الناس بيجي في بالها ان القسوة صوت عالي، زعيق. ولكن في نوع تاني لا، من ده في القسوة. في قسوه، انا شايفة. في ايجابيه اه. سلبيه كده، حاجه كده سموثلي كده، يعني سلبيه كده ايوه. ناعمه، حاجه لا، ناعمه وفي كده. قسوة شكل تاني من القسوة. آم، يعني ممكن نقول عليه قسوة مقنعة. ايوه، ايوه، زي مثلا حد بيمارس معاكي الصمت العقابي.
حد تاني بيمارس معاكي نظام قلب الترابيزة. حد تاني بيمارس معاكي عقاب مالي او طب هجوم. تعالي بقى اقول لك دايما في كده، هجوم مستمر احنا عليكي جبنا في منين العلاقة. الصمت العقابي وجبنا منين قلب الترابيزه؟ تعالي، هو احنا مش لينا مم. بكل اللي احنا عايشينه ده بناخد اسوه حسنه من الرسول صلى الله عليه وسلم؟ عليه الصلاة والسلام. هل ايوه. الرسول صلى الله عليه وسلم ما كانش بيتخانق مع زوجاته؟ لا اكيد هل كان بيحصل. عمرنا عرفنا ان هو عمل صمت عقابي معاهم؟ تعالي نشوف مع سيدة عائشة كده رضي الله عنها. احنا عارفين طبعا الخناقة الشهيرة بينه وبين السيدة عائشة لما جابوا حكم، ابو بكر حكم، متهيألي الناس عارفاها ونحكيها. ها، هو عمل ايه؟ هو كانوا اتخانقوا وما قالوش الموضوع اللي اتخانقوا عليه، لم يذكر الموضوع اللي اتخانقوا عليه، لكن هم كانوا اتخانقوا وقال لها نجيب حكم، نجيب حكم، اجيب لك عمر. قالت له لا، عمر غليظ. قالت له مم. عمر غليظ، يعني انا مش هتقبل الغليظ، انا عايزه حد يبقى لطيف معايا. فقال لها نجيب ابو بكر ابوكي. قالت له تمام. لما جه وهيقعدوا قالت له ايه؟ قالت للرسول صلى الله عليه وسلم ايه؟ قال لها تبتدي ولا ابتدي انا؟ قالت له ابتدي وقل ولا تقل الا حقا. مم. فطبعا هي بتكلم مين؟ مش بتكلم الرسول، هي بتكلم جوزها. عليه الصلاة والسلام. مم. طب هو لو حد كده، واحده قالت لجوزها الكلمه دي اللي من دول، هيعمل فيها ايه؟ مش صمت عقابي بقى، ده هيديها شهور صمت عقابي. هو الراجل ايوه. الرسول صلى الله عليه وسلم ثبت في مكانه وضحك، وابو بكر هو اللي قام عليها. صح. وقام ازاي تقولي لرسول الله كده؟ فحمى عنها الرسول صلى الله عليه وسلم وقال له احنا ما جبناكش عشان كده، وخرجه مم. ومنع عنها، اتحمت فيه في ورا ظهره، ورا ظهر الرسول صلى الله عليه وسلم. هي عشان اتحمت في لقى الرسول. لقى ابوها هيمارس القسوة عليها او هيشد بالظبط، عليها. ابوها هو اللي شد عليها عشان هي بتكلم الرسول، لكن هي مش آه، بتكلم الرسول. يعني ابو بكر بيكلم الرسول صلى بتكلم الله عليه وسلم، زوجها. لكن هي بتكلم جوزها، مم. في فرق. فهو كان الزوج في الوقت ده، هو كان الزوج ما كانش الرسول، لكن ابو بكر ما فرقش. فقام هيضربها قال له احنا ما جبناكش، احنا ما دخلناكش بيتنا عشان تضربها، وهي اتحمت في ظهره. فلما مشي قال لها دفعت عنك قدام الرجل، مم. فضحكوا. هو لو صح. موقف زي ده هي كانت هتتحمل فيه، والموضوع انتهى. والموضوع انتهى وضحكوا. ورجع سيدنا ابو بكر قال لهم طب انتوا دعيتوني في خناقاتكم، ادعوني في ضحككم. مم. فالموقف حصل ايه؟ ان هو احنا ما نعرفش كان الموقف ايه اصلا، لكن انا عايزه اخد ايه من الموضوع ده؟ ان الرسول صلى الله عليه وسلم هو ما عليه هو، الصلاة وزي سيد الخلق اللي عليه كل المهام وكل المشاغل اللي في الدنيا. ها، وهو رسول الله عمل وعليه ايه؟ ضغوط وعليه وعليه كل ايوه عليه الاعباء اللي مسؤوليات ما وشغل تقوليليش، كبير. ما تقولش انا شايل الدنيا على دماغي، ده هو شايل الدنيا على دماغه فعلا، ده هو شايل الاسلام كله على مم. دماغه. ها، كان بيلاطفها وكان بيطبطب عليها، وما غضبش منها ولا زعل، وضحك معاها. قالت له لا تقل الا صدقا. يعني انا وانا كذاب؟ اي واحد بقى تاني راجل كان هيقول لك ايه؟ وانا كذاب؟ شفته ايوه. بتكذبني؟ شفته بتعمل ايه؟ ايوه. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي رسول الله. لو احنا بنتعلم، منين بقى جبنا الصمت العقابي؟ من الجاهليه ولا منين؟ منين العاده اللي انتشرت بانتشار رهيب، اللي بتكسر البيوت وبتهدمها؟ ان احنا احنا بقى عايزين كل نعرف ما بقى جات لنا منين المدخلات دي. الحاجات دي المدخلات جت دي منين وبقت ممكن بتظهر تكون اكتر. تربيه. اه. احنا اتربينا، اللي اتربى على ان هو ما يواجهش، او هي ما تواجهش، وانها تاخد جنب وما تعتذرش. انا او هو عنده نقص، اللي ما بيعتذرش وما بيواجهش عنده نقص داخلي. ليه؟ انا ما اقدرش اقول ان انا غلطان، اقول انا غلطانه ابقى قليل، مع ان انا الاعتراف بالحق فضيله، وان انا اقول ان انا غلطانه فانا كبيره. انا بكبر لما اقول ان انا غلطانه واعترف بغلطي، دي علامة ان انا بقدر نفسي وبعترف ببشريتي. انا بشر، من حقي اغلط، مش من حقي، ده انا مجبورة ان انا اغلط، لان ربنا خلقنا كده، خلقنا بشر. هو دلوقتي دي مش عايز صفه يغلط، مش اساسيه بيهرب في لانه مش عايز يواجه. البشر. نعم. مظبوط. بقول لك هو مش سمه عايز اساسيه يواجه. في البشر ان احنا نغلط وان احنا ما بالظبط، نكونش بيرفكت في كل نواجه، حاجه. نعترف، نتناقش. هو بقى بيهرب،
يا اما هو هي بتهرب، عشان ما بقوش انا متحيزه لحد، هي او هو بيهربوا، مش عايزه اواجه، عايزه ابقى انا اللي صح على طول، او عايزه اهرب من مناقشه معينه، مش عايزه اعملها، او مش عايزه ادفع فلوس فاهرب، اقلب الترابيزه، اقعد شهر ما اتكلمش عشان ما حدش يطلب مني حاجه، عشان ما اواجهش المشكله دي. اتعودت من وانا صغيره ان انا ما اواجهش، اتعود من هو صغير ان يتلبى له طلباته، ولو طلبه ما تلباش يا يدبدب في الارض ويكسر، يا اما يغضب ويتلبى له طلبه عشان هو ايه ما يغضبش. ودي بتحصل ايوه. كتير جدا، لما طفلك الصغير يدبدب في الارض ويخصمك ويمشي وكده ويتقمص، ما هي دي اول القمصه، انه مقموص. وعلى مم. فكره، رجاله كتير هتزعل مني دلوقتي، ما فيش رجاله بتتقمص. القمصه دي مش من الرجوله، مش لان ما من فيش راجل الصفات بتاعت بيتقمص. الرجوله. مش صفات رجوله تماما، دي صفات انثويه، وانثويه كمان سيئه وسلبيه. مم. يعني صح. مش صفات اصلا رجوله تماما، وده علم مش كلامي يعني. فالراجل اللي بيتقمص مش راجل. انا ازعل من حقه، يعني ما ازعل، لا، من حقه يزعل، بس اقول انا زعلانه عشان كذا، انا دلوقتي هستريح شويه، يعني من صفات معلش انا الرجوله، دلوقتي واخد جنب. نقول من صفات الذكوره ان المواجهه. المواجهه والمبادره، بالظبط. المبادره انما والمواجهه والشجاعه. إن ايوه أنا اخد جنب بالظبط، اخد واختفي جنب شويه عشان انا زعلان وهرجع تاني اتناقش، مش واخد جنب شهر شهرين، ده في ناس بتقعد بالشهور. ده حقيقي. اه. وعشان خاطر بيحصل. ايه؟ عشان خاطر قالت له كلمه ضايقته، عشان خاطر ما يدفعش، بيتلكك عشان ما يدفعش مصروف، بيتلكك عشان خاطر كلمه ما اعرفش اذا ضايقت امه او ضايقت مين. ففي حاجات كتيره قوي صغيره وملهاش اي لازمه، وهو كبر على كده واتعود على كده، او مم. هي اتربت كده. فدي اصل بعدنا كمان عن تعاليم ربنا، ان ربنا الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول ايه؟ ها، يحل لاحدكم ان يهجر اخاه فوق ايه؟ 3 ايام. لا يحل، يعني في نهي ان احنا نخاصم حد اكتر من 3 ايام. اللي احنا بنشوفه خلي بقى بالك، دلوقتي. احنا زوجين في بيت واحد، مم. احنا زوجين في بيت واحد. فلما احنا زوجين في بيت واحد وبنعمل كده، يبقى ايه؟ يبقى احنا كده ما بوظنا التعليم، ده ميثاق غليظ. اصل اساس الجواز ايه؟ تعالي نقوله لكن الناس مش عارفاه. الجواز اه. سكن، موده، رحمه، هو ده اساس الزواج، هو ده اساس العقد والميثاق الغليظ. صح. سكن ومودة مظبوط. ورحمة، وإن إحنا نحسن لبعض. هنختلف، هنرجع نتخانق زي الرسول صلى الله عليه وسلم، لكن إحنا اختلفنا في الموقف ده، فإحنا لا، أنا لازم أسيطر، هي كده جرحت كرامتي، هي كده، هو كده معرفش إيه، يعني ونتكلم بقى نقدر يعني. نقدر نقول ان الاساليب الجديده او القسوه المقنعه دلوقتي اللي بتستخدم في العلاقات دي بسبب اضطراب في الشخصيه مثلا. طبعا اضطراب في الشخصية. الإنسان السوي، الإنسان اللي هو الطبيعي، لما بيغضب بيقعد يوم يومين، الغضب بياخد وقته. أنا بغضب زيادة، يوم التاني براجع نفسي، أرجع أتكلم ألاطف، أعمل حاجة. طب تعالي نشوف كده، السيدة رضي الله عنها بتحكي، كلنا عارفين حادثة الإفك، اه. لما كانت السيدة عائشة اتهمت في شرفها في حادثة ايوه. الإفك، وبس مرضت وما تعرفش إنها إيه، إن في حاجة حصلت، هي كانت مريضة وغايبة عن الناس كلها. فكان مم. الرسول صلى الله عليه وسلم بتقول كان بيريبني، يعني لما فاقت كان بيريبني، كنت محتارة في إن الرسول صلى الله عليه وسلم بيدخل معاملته ما بلاقيش اللطف في معاملته اللي كان بيعملها لي لما بتغيره. أكون مريض. هو كان يدخل يسأل عليها، يقول لها السلام عليكم، كيف تيكم، مم. من بعيد. ما كانش اللطيف والطبطبة معاها والحب والحنية اللي هي كانت متعودة عليها، مم. اللي احنا بنقول عليها النحناحة دلوقتي. بس ما قطعش خالص، بس لا، ما ما قطعش وهدرها وسابها، هو كان يعني كان بيسأل في عليها، هو لطف كان حتى في متحير. الزعل. هو كراجل يعني كراجل طبيعي، هو مش عارف يعمل ايه، وهي مم. غايبة وعيانة، هيقوم يتخانق معاها وهي عيانة محمومة؟ بالظبط. ولا هيقاطعها خالص ويسيبها، ولا ما يسألش عليها، هو مش عارف يعمل ايه. فكان بيروح مم. يسأل كيف تيكم، يعني ازيك، عاملة ايه دلوقتي،
ويمشي. بس ما لقاش منها اللطف، هي ما لقتش منه. بتقولي بيريبني، كنت مرتابه في تصرفاته، هو ليه ما بيعمليش باللطف اللي انا كنت بلاقيه منه لما كنت تعبانه؟ امم. صح. لا، يعني هو ما كانش عارف يعمل ايه، وهي مش مدركه اللي حصل. فحتى دي هو ما رماهاش عند اهلها وقال لها روحي اتمرجي عند اهلك، ده اللي حصل ولغايه ما نشوف امرك ايه. لا، هو احترم عياها ومرضها. اتعامل بحكمة. اتعامل بحكمه اتعامل وبرأفه وبلطف برضه. بالظبط. ده اللي يعني هي احنا قالت مفتقدينه ما بقى في لقيتش العلاقات اللطف، الزوجية. هي افتقدت اللطف اللي هو بيعملها بيه. صح. فاحنا طيب. جبنا منين القسوه؟ حتى في اشد الوقت، واحده متهمه في شرفها في اشد الوقت، هو كان يعني بيعملها دي بلطف. أقصى حاجة ممكن يتعرض ليها رجل اي زوجين، اي يتحط في اتنين. الموقف ده. بالظبط، بالظبط. هو كان ممكن في ودي عز أكتر عياها حاجة يبهدلها او يرميها. الرسول عليه الصلاة والسلام اتعامل فيها ازاي؟ اتعامل بلطف وبرجوله وبطبط النفس لغايه ما تفوق. وهي لما فاقت وعرفت راحت قعدت عند اهلها، هو ما طردهاش امم. لغايه ما نزل الوحي. صح. فاحنا طيب. احنا فين بقى؟ ما هو ده بقى اللي احنا عايزين نعرفه دلوقتي. العلاقات بقى فيها قسوة شديدة، قسوة بتمارس علينا، سواء بقى من الست للراجل او من الراجل للست. ده حاجة احنا مش عايزين نبقى متحيزين، لان في صحيح، ستات صحيح، في ستات، لا في ستات، هو صحيح الاغلبيه بالرجال لكن في ستات. وفي لكن ستات في لما ستات بتبقى بتعمل قاسيه على كده. فكره، بتبقى قاسيه قوي، لان دي مش فطرتها. امم. فطره الست اصلا، الفطره السليمه هي الحنيه، الطمانينه، السكينه، الحب، الطبطبه. دي فطره الست السليمه، السلام. دي فطره الانثى السليمه امم. الطبيعيه. مش فطرتها الغضب. هي تغضب، دي بني ادمه، بس مش فطرتها الغضب لفتره طويله. مش فطرتها القسوه، ولا فطره البني ادم عموما القسوه. دي القسوه حاجة دي دخيلة، حاجة دخيلة علينا، مش من ايوه، صفاتنا، هي مش دخيله من. علينا لان احنا اتبعدنا. اولا ما بقيناش نحس بالاخر، بنحس بنفسينا، وحتى ما احناش حاسين بنفسينا صح. احنا مش حاسين بنفسينا صح، امم. بنبص جوانا وبنحكم ونطلع احكام على الاخر. اصل هو عمل كذا عشان كده، ونستنتج. اغلب الناس بتستنتج اصل هو عمل كده عشان كذا، عمل كده عشان ما بيحبنيش، اصله مش مهتم بيا، اصله، او اصلها كانت تقصد كذا فعشان كذا عملت كذا. وتلاقي سيناريو كبير عريض مبني زي العماره، وفي الاخر ما يطلعش منه اي حاجه، بس انا حكمت واستنتجت وعشت. وخدت رد فعل. ودي بالظبط، وما حصلش حاجه منه. ممكن تكون حصل، ما ردتش على التليفون، كلمه ما ردش عليا في التليفون ممكن تكون بقى كارثة. ايه؟ كارثه. وهو بمعنى كان بيصلي، كان عنده اجتماع، صاحبتها كانت تعبانه ما عرفتش ترد عليها، ايا كان بقى، ممكن موضوع صغير جدا، وده امم. بنشوفه، وده بيهدم علاقات. صح. في تشوهات معرفيه عندنا، وده الاستنتاجات دي واحده من التشوهات المعرفيه اللي احنا بنعاني منها كلنا، او اغلب الناس، مظبوط. بلاش كلنا عشان ما بقاش عامه. ان احنا طيب. بقينا بالحال ده. بنستنتج وبناء عليه بحكم على الطرف التاني، وبعد كده ده ببتدي واحده اخد من معاه الاسباب، رد ايوه، فعل او قاسي. قاسيه بقى عليها. مش هسال هو اديها عذر، واقول طب ما هو ممكن احط اسباب. طب ممكن تكون مشغوله، ممكن تكون ما شافتش الموبايل، ممكن تكون تعبانه، ممكن تكون مش قادره تتكلم دلوقتي، ممكن تكون، او هو يكون عنده اجتماع، او هو يكون عامل تليفون سايلنت، او هو يكون في الطريق والدنيا زحمه ومتضايق. ايا كان بقى، ما هو لازم نحط اعذار لبعض طب لغايه خليني ما اقول لك بقى نوصل. هنا حاجه. احنا لو بدأنا دلوقتي نخلي اللطف ده في علاقتنا، وهو اللغه اللي دايره بيني وبين شريك حياتي، مم. ده اثر في حياتي هيكون شكله عامل ازاي؟ اثر هيكون حلو قوي هينعكس على حياتي في ايه؟ بحاجات كتيرة قوي. احس على الاقل انا احس ان حد بيطبطب عليا. تخيلي بقى ان لو احنا اتنين بيطبطبوا على بعض. معلش كتر خيرك، انا عارف انك تعبانه. تخيلي بقى إن يومك يبقى ازاي لو حد طبطب عليكي. لو انا رحت قلت له كتر خيرك انت بتتعب جامد قوي، وانا مقدره ده، حتى لو كان في نظرك ما بيتعبش، او في نظرك مش ما بيتعبش، ان تعبه ده
في نظرك قليل، لكن انت لو قدرتيه قلتي له انا عارفه انك بتتعب عشاننا، كتر خيرك، هيبذل حتى لو اكتر. سوري. اكيد كلمه على كلمه على كلمه هتبني، وهو كلمه على كلمه هتبني، فهيبقى في رصيد حلو. حتى لما نتخانق، ولازم هنتخانق، هيجي الرصيد ده يقول لك معلش ما هو بيطبطب عليا، معلش ما هو وقف معايا في الفتره دي، ما انا لما كنت الخزان اللي احنا متعصبه اتكلمنا اعذرها له. عليه في الاول هتلاقيه اتملى. ايوه ايوه، هو واحده ورا واحده ورا واحده الرصيد هيتملي. وقت محتاج للرصيد ده هاخده هلاقيه. هيبقى في جو من السلام في البيت. حتى ولادنا، هما ولادنا بيبقوا عصبيين ليه؟ وبياخدوا قسوه منين؟ ما هو مننا. هما هيشوفوا ايه؟ اول حاجه الاب والام هما اللي بينقلوا لولادهم ده، بينقلوا الغضب، بينقلوا الزعيق، بينقلوا القسوه، بينقلوا رد الفعل الجامد، بينقلوا كل ده لنفسهم وللاخرين. فهو هياخدوا منين من وهم اللطف؟ صغيرين الولاد لما بيشوفوا ده هم، ده، ده لما هو بيشوفوا ده في وانت حاجات. حامل فيهم، ده وانت حامل بيأثر عليهم. لا قصدي لو انت يعني ده بيأثر على شخصيتهم، وبيطلعوا هم طبعا كمان بيعكسوا ده في طبعا، حياتهم، ده هو ده بيطبقوه. الاساس، هو ده الاساس، هو ده الاساس. انه انت طلعتي في بيت كله قسوه، طلعتي في بيت كله زعيق، طلعتي في بيت كله غضب، هو هيجيب منين غير كده؟ طلعتي في بيت كله تكشيره، طلعتي في بيت كله حاجات قليل الضحكه اللي فيه، وبتاخدي كل حاجه على اعصابك، والبيت بيعمل كده، هتلاقي منين؟ هتجيبي مخزون تاني منين؟ صح. فهم بيبقى عندهم هو ده الستايل اللي هم شافوه، وهو ده الستايل اللي هيطلعوا عليه، وهو ده اللي هيطبقوه في حياتهم. بالظبط كده، بالظبط. فاحنا بنديهم ايه بقى؟ احنا مثل وقدوه في ايه؟ امم. ما احنا لازم نصلح نفسينا. اللي انا عايزه اقوله دلوقتي ان احنا لازم نصلح نفسينا قبل ما نروح ونرتبط. نصلح جوانا. هل انا جاهزه او هو جاهز ان هو يكون في الحاله دي؟ عارف، هي عارفه مسؤولياتها وهو عارف مسؤولياته، عارف ان مين ان هو الاساس في البيت هو الراجل. لازم نعرف ونفهم كده ان الراجل ده هو القائد. القائد مش بان هو السيطره والتحكم، لا، القائد بطبطبته وحنيته وقيادته وانه يصرف مسؤوليته. وكل حاجه، كل حاجه. لو هو طبطب هي هتديله عينيه، عينيها. صح. فاحنا لو لقيتي بيت كده ونقدر بيطبطبوا على نقدر بعض ده. هتحسي ان انت في الجنه. ده حقيقي. فاحنا محتاجين الطبطبه، نطبطب بقى على بعض، نبتسم. بلاش لو احنا راكبين مع بعض حتى في المواصلات او حتى ناس مكشره، طب ابتسم. الابتسامه بتفيدك انت قبل ما بتفيد اللي قدامك. الابتسامة في وجه في أخيك وجه صدقة. اخيك صدقه، بس انت بتستفيدي منها قبل ما هو، لان المخ بيصدق ان انت مبسوطه حتى لو انت مش مبسوطه. بالظبط. مخك بيبقى مودك بيصدق. حلو، بتبقي بتشوفي الحاجات ايوه من مخك. منظور انا إيجابي، بضحك واقفه قدام بتساندي. المرايه بضحك، هيقولوا عليا مجنونه، لا بس انا عايزه افك نفسي، ده بيعكس فهضحك حاجات داخلية هبتسم. جوايا. بدي مسج لدماغي للمخ العقل الباطن ان انا كويسه، ان انا مبسوطه، صح. فهيخليني ابقى مبسوطه. لان العقل الباطن ما بيفرقش بين الخيال وبين الايه، وبين الحقيقه. هو بيصدق ان دي حقيقه. مظبوط. ففي طيب. حاجات في ايدينا صغيره. يعني اللي فهمناه دلوقتي ان اللطف ده مهم جدا في العلاقات بتاعتنا، مش عشان هو صفة جميلة، بس هو ضروري في العلاقة عشان اكيد احافظ على امانها، اكيد. على هدوءها، على المودة والرحمة والسكينة اللي بتبقى فيها. طيب ما هو محتاجة من غير منك دلوقتي. لطف، يعني احنا من غير لطف ربنا هنعرف نعيش؟ مش لا. هنعرف. برضه من غير اللطف اللي حوالينا ناخد جزء بسيط من صفة الله سبحانه وتعالى. ها، احنا لما بيجرالنا حاجة يا لطيف الطف بينا، يا لطيف الطف بينا، وفعلا الواحد بيرتاح قوي لما بيكررها كتير. صح. فهل احنا بقى في احنا بقى لما دي زي الهوا اللي بيجري في وسطينا كده يعمل ليونة ومرونة ويعمل راحة، يعني هي صفة طاقة بيننا أساسية وبين في بعض. العلاقات، ما فيش غنى عنها. بالظبط. طب في سؤال بقى مهم، يعني أنا محتاجة أعرفه، وأي واحدة بتسمع اللايف أو معانا دلوقتي محتاجة إنها تعرف إجابة السؤال ده. مم. اللطف حلو قوي إن أنا أطبقه وأعمله لما أكون في قعدة لطيفة، في جو هادي، ولكن وقت الزعل
وقت الخلاف بيبقى صعب قوي عليا، بيبقى امم. صعب اطبقه، بيبقى مش اكيد. من السهل. حد يجي يقول لي ايه خليكي لطيفه معاه شويه، ما تبقيش كده، ما انا امم. متضايقه، ما انا زعلانه، امم. ما انا متاثره باللي حصل امم. امم. ومضغوطه. طب ازاي اقدر في وقت الزعل ده اطبق اللطف؟ يعني هقول لو لك. حد بيزعق قدامي او بيهاجمني او بيستخدم معايا اي اسلوب من الاساليب اللي احنا قلنا عليها، ازاي اقدر آم، يعني استخدم او اللطف في اولا اللحظه لو انا دي؟ متعوده اصلا على القصه دي. اه. انا مش سامعه. دي لسه بتتكلم. ايوه كده اسمع. لا مش سامعه. مش سامعك. بقول لك ازاي دلوقتي في اللحظه دي مم. وقت الزعل والخناق اقدر اطبق اللطف، ده هقول بيبقى صعب لك. عليا. هو صعب طبعا. بس ايه، هقول لك حاجه. لو احنا متعودين في حياتنا من الاول ان انا بعرف اهدي نفسي ازاي. ما احنا لازم نغضب، لازم نتضايق. بس نغضب ازاي ونعبر عن مشاعرنا ازاي، وازاي نرجع في الارض ثابتين كده وهاديين. ها، مش بالزرار. بس احنا لازم نكون عارفين ازاي نهدى وازاي نتعامل بقى. انا عارفه ان اللي قدامي ده عصبي، وان اللي قدامي ده لما بيصور ما اقدرش اقف قدامه، وعارفه طباعه، فانا لازم اخد خطوه لورا واهدي مم. نفسي انا الاول. مش لازم اتلطف معاه في نفس اللحظه. الدنيا قايمه او مخطط خطوه لورا. اشرب ميه. ابتدي اهدي نفسي انا الاول. مش هقدر اهديه طول ما انت بتقولي للانسان اللي قدامك اهدى. مش هيهدى، بيزيد. لان صح. عنده مشكله جوه الاميجداله شغاله، اللي هي بتاعت المشاعر. حاسه بقى ان في اسد عشان بيجري كده وراه، انفجار. في خطر. حاسه ان في خطر. هي مم. حاسه ان في خطر. فطبعا هو مش هيهدى، مش بالزرار. ولا هي هتهدى. ان احنا نعمل فاصل. خلاص المناقشه لغايه كده، معلش خلينا ناخد هدنه. حلو. هتعلم ان انا ده طبعا ما مش بالزرار. انا هتعلم ان انا لازم اكون. تمارين التنفس مهمه جدا جدا، بتطلع الاكسجين على للمخ. فبيحس بالامان. الاميجدالا تهدى. المشاعر تهدى. يبتدي العقل الفرونت كورتكس، العقل المنطقي، يبتدي يصحى ويعرف يدخل اكسجين، ويعرف ان هو يرجع في مكانه تاني. وابتدي اعرف ده بياخد وقت. ممكن ساعه، ممكن ساعتين، على حسب الموقف بقى. ما حدش يقول لي دلوقتي. ما ينفعش، انا عندي مشاعر. بس المهم ان انا ما اكبتش المشاعر دي. عندي وسائل كتيره اعملها. ان انا هكتب، ان انا هدخل اخد دش، ان انا هترفق بنفسي الاول، واهدي نفسي، وبعدين اشوف هل الموقف ده يستاهل ايه. لما اهدى بقى كده. تمارين التنفس مهمة جدا. ان انا اعد عشان انا في الموقف ده دلوقتي، واعمل اعد من 10 لواحد تنازلي، او من 30، او من 40، حسب بقى ان انا اتعودت على ايه. عد تنازلي. مش واحد اتنين حلو. تلاتة اربعة. مش هينفع. عشان انا مم. أنا عايزة اشتت مخي. اشتت 10 ان انا 9 الخطر 8 الموجود. 7 كده. ايوه ايوه بالظبط كده. عشان ايه؟ عشان اشتت مخي. عشان ابدا اركز نشرب على ميه. العد، انسى الوضع اللي انا فيه ايوه. دلوقتي. اخد بقين ميه. ما قدامي ميه اشرب ميه. لو انا قاعده في اجتماع اخد ميه اشرب ميه. واعمل تمارين تنفس. هبتدي اهدى. ابتدي اتكلم. إيه، مم. لو انا ممكن اخرج من الموقف، اروح اغسل وشي واقعد اهدى. كل ده حاجات تخليني انا اللي اهدى الاول، وبعدين احل المشكله مع يعني اللطف، الاخر. يعني اللطف اقدر اقول ان انا اكون لطيفه مع نفسي الاول. انا في بالظبط. اللحظه ما دي هو بقى عندي مشاعر عاليه من الغضب، وممكن الموضوع يكبر، وممكن يقلب بحاجات انا واوصل لطريق مسدود مع الطرف الثاني في اللحظه دي. لو انا ما كنتش رحيمه مع نفسي، ما كنتش لطيفه معاها، فابتدي ان انا ما استدركش للوضع ده، واسحب نفسي واخد جنب، وابتدي اهدي بالظبط. نفسي وابقى لطيفه بس ما معاها الاول. اسحبش بقى نفسي واقعد اعيط وانا اللي انا استاهل. انا مش عارف. لا، ما هو الكلام السلبي مش هيجيب نتيجه، هيزود القصه. ان انا بالظبط. لازم اترفق بنفسي الاول. ان انا هنزل، اقدر انزل امشي، اقدر اشرب ميه، اخد دش، اصلي، اسبح، اعمل حاجه. ايه اللي بيهديني؟ انا عارفه ايه اللي بيهديني. كل واحد عارف انه يهديه. احط ايدي هنا واقول يا لطيف الطف بيا يا لطيف. ده تمرين التنفس. واحط ايدي هنا واقول الاسم الله اللي بحبه. في كل واحد مم. بيرتاح لحاجه معينه. صح. ويقولها. فهو هيبتدي الهدوء ينزل عليا.
هبتدي انا بقى اعرف هقدر اتفرفق بيه ولا هسيبه، حسب بقى موقفي. هو رصيده معايا ايه، وانا هقدر على ايه. ما هو انا كمان ما ما اجيش اقدرش على اقول نفسي. لك روحي او روحي وهو يعني عامل اللي بيعمله كتير، يعني ما عندوش رصيد. لا، انا هترفق بنفسي وهشوف بقى العقل بيقول ايه. لما اهدى هعرف اقرر، هاخد الجنب دلوقتي عشان الدنيا مولعه، ولا هترفق بيه. انا عارفه لو رحت وطبطبت عليه هيبقى كويس. انا بقول لك عارفه ان بس هو لو اقول لك عملت له حاجه كوبايه شاي يعني وقعدنا، في عارفه الاوقات ان اللي لو عملت بيبقى، كوبايه شاي ورحت له هيبقى كويس. طيب ممكن خليني ايه اقول اللي لك، يسعده، او هو كل بصي واحده قدر. خليني اقول لك ان في الاوقات اللي بيبقى فيها النقاش بيحتد قوي، في اللحظه دي انت عقلك ما بيشوفش الا الجزء الوحش بس. اي بالظبط حاجه بالظبط. كويسه انت خلاص هي اتنست، انت بقت في الماضي. بتضخمي انت السواد، بتضخمي بت- الحاجه السلبيه. المخ بيركز على ده وبيكبره قوي، ففي ده اللحظه دي حقيقي، انت ده حقيقي. بتشوفي اي حاجه تانية. بالظبط بس كده، لما فلازم تهدي. بتبعدي وبتهدي وبتحاولي تهدي نفسك و... وترجعي بقى تعيدي التفكير في الموقف نفسه، بتبدأي بقى المخ يديكي بقى ويطرح عليكي، لا ده قبل كده كان في مواقف كويسة، قبل كده حصل كذا. ايوه آه، بالظبط. فتبتدي تشوفي الفرص اللي ممكن تكون في الموضوع. انت ادرى بيها بقى، ما هو انت في كل حال، في كل حاله ليها لوحدها. كل هل حالة هي في ناس طبعها هتشوف بصي، هل الرصيد هو ده او هيطلعوه. هي مش هترضى دلوقتي ومش هيروق دلوقتي فهسيبه، مش هقدر امم ادخله. او هي، او مثلا لو كان او بابا او ماما او حد، هي مش هتقدر تتراضى دلوقتي خلاص. هي ليها وقتها هتتراضى وهتروق وهتكلمني. انا عارفه ان هو هياخد وقته، ايا كان بقى. او هو انا عارفه مثلا ان هو هيتراضى مع حبه طبطبه كده وكوبايه شاي وتعالى نتفاهم، هيرضى. في ناس بتبقى كده، حسب. هعمل له حاجه حلوه وهيحبها هيرضى. في حاجات بسيطه احنا عارفينها من بيفرق مع بعض. كل واحد وحسب شخصية كل واحد. بالظبط كده. وانت كل واحدة في بخبرتك البيت المفروض ان وبخبرتك احنا عارفين بتعرفي. بعض. بالظبط. المفروض، المفروض يعني هي تبقى عارفة وهو بيبقى عارف هي هتروق امتى. ده اللي هم المفروض عايشين مع بعض حياة سوية. مظبوط. طيب لو قلت لك كده عايزين نصيحة منك في الآخر، آه علشان يكون في مودة وسكن ورحمة في العلاقات بتاعتنا الأسرية، مم. تنصحينا بإيه؟ انصحنا ان احنا يعني هقول لك ايه، ابتدي بالتي هي احسن. يعني ايه؟ يعني الاحسان، ان احنا نحسن لبعض. انا متضايقه منه في حاجه، طب ما في صفات تانية كويسه. ان انا ابتدي في نظام الميرورنج. عارفه الميرورنج؟ عارفه المرايه؟ لو آه، هو مدي، لا، احنا بتكلم على الشخصيات السويه، مش بتكلم على الشخصيات الاوفر يمين او شمال. انا مش بتكلم على كده، بالظبط. بتكلم على شخصيات كلامنا سويه. عن الشخصيات السوية بيت اللي سوي، احنا، بيت سوي بالظبط. اللي ما عندوش اضطراب، اللي مش بيطلع فايوه، اضطرابات ايوه الشخصية اللي هو بتاعته اللي عادي على بنتخانق ولاده. ونرجع ومش عارفه ايه. النظام ان هو ان انا هبتدي انا، ما هو ما بيطبطبش انا هبتدي اطبطب. كتر خيرك. انت تعبان، انت فيك حاجه الطبطبه، ابتدي انا اطبطب، ابتدي انا اجامله. الحاجات البسيطه، اللمسات الحلوه، اللي هو ايه اللي انت محتاجاها اعمليها. ايه ده، انت عم انت شيك هو النهارده ما جدا. استناش، اصل في شخصيات بتستنى مثلا تقول لك ايه، ما هو ما عملش فانا مش ما هعمل. لا، ما هو تمام مش واخد الاول. باله. الراجل مش هياخد باله، واحنا بنعملش الراجل زينا ان هو بياخد هي باله من دي فكره التفاصيل. الاحسان، ان هو إن ابعد ما الحلو يجي يكون عن ان منه هو من الاول. هو ابعد ما يكون عن ان هو يشوف التفاصيل. ف... فما عملوش بدماغي، هو خد باله وما شافنيش، لا. هو مش واخد باله، ما بياخدش باله من لون الشعر اللي اتغير، ما بياخدش باله من لون الفستان اللي هي جابته، جابت نفس الموديل بس لون مختلف. هو ما بياخدش باله، ما امم بياخدش باله من تفاصيل صغيره. لكن نتغاضى هو عن ليه الحاجات فكره. دي. بالظبط، الحاجات البسيطة دي نعديها. غير كده بقى، انت عايزاه يقول لك حاجة قولي له. انت الراجل بيحب التقدير، فقولي له، قولي له ايش الشياكة دي النهارده، شكلك النهارده مش عارفه ايه، وتهزر معاه. يبقى هو بيحب اللطف في ايه، تحب التقدير في ايه. هو هتلاقيه مع الوقت كده بشويه بيعمل نفس القصه.
ده في الحالات الطبيعيه هتلاقيه ان هو رجع، او هي، يعني هو بيعمل كده او هي بتعمل كده، فهتلاقيه ان هو ايه بيرجع لك نفس القصه، بيطبطب عليكي زي ما انت بتطبطبي عليه. إيه لو شال حتى سوري باسكت بتاع الزباله، يعني ده حاجه هايفه، لا هي بالنسبه لي يا انت ما تعرفش انت شلت من عليا ايه. ايوه، كتر واضح اثرها خير. عليا النفسي، الكلمه فيحب ان هو الحلوه. يعمل اكتر. بالظبط بالظبط كده. احنا لازم احنا نبتدي عشان غيرنا يشوف اللطف ده، فمع الوقت هيوصل له، فمع الوقت هينعكس عليا زي الضوء كده لما بيروح المراية وينعكس عليكي. مظبوط. فاحنا نبتدي باللطف، نبتدي بالابتسامة، بلاش التكشيرة اللي احنا بندخل بيها. احنا مجهدين، احنا علينا ضغوط، علينا، نضحك على نفسينا بابتسامة، مم. ونضحك على الآخر بابتسامة، بس مش ابتسامة سخرية، أصلها بتبان قوي، والطاقة ايوه، بتبان قوي، بتفهم. وطاقة البني آدم بتتبان قوي قوي. صح. فاحنا علينا الحاجات باللطف دي مع بعض. مش بنعرف نخبيها. بالظبط زي مهما ما انت حاولت عايزة تتعاملي تخبيها، عني. هي بتترجم لوحدها. طبعا طبعا، هي في الحال انت لما بتقابلي حد كده بتقولي يا الراجل ده ما شفتوش بس انا مش طايقاه، انا ما اعرفوش بس انا مش طايقاه، او تقابلي حد تقولي له انا زي ما اكون شفتك قبل كده وبحبك قوي. بتحصل معانا ولا لا؟ صح، كتير. يعني وكده او كده، في القلوب بين اصابع الرحمن وجنود مجنده، احنا كلنا الارواح جنود مجنده، فاحنا يا اما نتلاقى يا اما نتنافر. صح. لكن اللطف والاحسان لبعض بيخلي زي في مرونه، في ميه جاريه. التواصل بهدوء بيخلي في ميه جاريه فعلا في العلاقه، بيوصل للولاد. وبينعكس على حياتنا وعلى هدوءنا. طبعا طبعا طبعا، وعلى تفاهمنا وعلى كل حاجة. بس الندية بقى، وان انا اقف على الواحدة، وان انا اشمعنى هو واشمعنى انا. في حاجات اسمها التغافل. التغافل الحاجات الصغيرة اللي ما بتهنش، اللي هي انا عارفة انه ما يقصدهاش، او انا هفوتها له المرة دي وابقى المرة دي مش هتكلم وابقى اجيبها له في وسط الكلام بعد كده، ما زي مش بهزار فهو يفهمني. ازاي اقولها له لما تكون حاجة صغيرة وافوتها؟ انا ما بقولش على اللي هتيجي على الكرامه، لكن انا لما افوت له الحاجه اللي هي بسيطه، ما كانش يقصدها بس ما خدش باله. حتى لو هي بتضايقني انا ممكن الفت النظر مره بالظبط، واتنين. بس في وقت مناسب. ايوه، ما هو وباسلوب الوقت مناسب. المناسب ده هو اللي مشكله، والكلام لما بيتقال ويطلع من البق برضه ساعات يبقى مشكله. امم. طريقه التواصل مع بعض، احنا عندنا مشكله في التواصل. ممكن اقول لك ان الواتساب والماسنجر والحاجات الكتابيه دي خربت بيوت، لان اغلب الطلاقات بتتم على الواتساب. امم. ليه؟ لان وكمان احنا احنا الكلام افتقدنا ما المهارة دي، بيتفهمش مهارة صح. التواصل احنا افتقدناها. جدا آه، جدا جدا. ما بقيناش احنا قادرين. بنهاجم مع بس. كل واحد عايز يثبت وجهة نظره، مش عايز يسمع ما طرف تاني بيسمعش ولا عايز الاخر، يفهمه. ومحدش بيسمع الاخر، ومحدش بيفهم انه يستنى يسمع او يتفهم او يعرف قصدها ايه. وكمان الكلام لما بيتكتب غير الكلام لما بيتسمع، غير الكلام لما ابقى شايفه وشك وانت بتكلميني، تفرق كتير جدا. تفرق لما انا اقول كلام مثلا على الموبايل ان انا خلاص، حاسه ان انا مضغوطه واتخنقت. لما حد يقراها كده غير لما اقول له انا حاسه ان انا مضغوطه، انا تعبانه. تون الصوت بيفرق كتير جدا. بالظبط. لكن انا لما اكتبها معناها ان انا بهاجمه، معناها ان انت مقصر، معناها ان انت الكلام في حد ذاته هو مضغوط وانا مضغوطه وبكتبها من غير روح، من غير هي الكلام بيديكي 7% بس من المعنى. لكن تون الصوت بصي بقى لما يكون الباقي كله 7% بس كتابه بتديكي معنى، لكن ما يكون بقى الباقي كله 93% في الصوت وفي الرؤيه الوجها لوجه،
فيبقى اللي هي احنا تعبيرات الجسد بتاعتي وانا تعبيرات بتكلم. الجسد، تعبيرات الجسد والوجه، لما تشوفي الوش وهو بيتكلم، لما تحسي بتون الصوت، اما تشوفيه كده. فقد ايه بقى ده كلام علمي، ايوه مش مظبوط. تفصيلاتنا. أيوة. فاحنا 93% من ترجمة الكلام بتتاخد من تعبير الجسد ومن نبرة الصوت ومن الأسلوب اللي أنت ايوه بتتكلمي بيه، مش بالظبط. خالص الكلام اللي بيخرج منك ولغه العيون خالص. نفسها، انا شايفاكي وانت شايفاني. لكن لما اكون انا لا شايفاكي ولا حساكي ومش سامعه حاجه خالص، حتى تون صوتك من السمعيه، انت بتمثلي ولا صوتك فعلا كويس، ولا انت بتهاجمي عليا. الكتابه بس بتديكيش حاجه، بتديكي 7%. ف 7% دي أنا ولا حاجه. انت لو بتشتميني خرجت من النقطة ولا دي، بتمدحيني ولا معناها ايه؟ يعني أنا ممكن أقول من النقطة دي يا جماعة بلاش لما يكون في موضوع محتاجين إن إحنا نتناقش فيه، أو فيه إن إحنا بلاش يبقى وجها نستخدم لوجه أسلوب المسجات، خالص، بتقتل بلاش البيوت. الشات بينا. بالظبط. عايزين نتواصل تواصل حقيقي. تواصل حقيقي، تواصل مؤدب، تواصل محترم. بلاش نجرح بعض في وسط الخناقة. كل واحد عنده خطوط حمراء في حياته، ما تجيش وكل عندها. واحد عنده وجعه، كل واحد اكيد، ما عنده هو مصنعه، ايوه، بلاش بقى على حد يجيب وجعي. وجع تاني يحطه عليه. انا وقت الخناقه لازم اتك على وجعه، او اتك على وجعها، او اجيب سيره اهلها، او اجيب سيره الحد اللي هي ما بتحبوش، او اوجعها او بيتفننوا اوجعه. ازاي اذي الطرف التاني بالظبط، سواء انا هي او عايزه هو. اوجعه. طب ليه؟ انت هتستفيد ايه من قسوه القلب؟ فدي صح يعني ايه، احنا خلينا نحافظ على حدود بعض، ونحافظ على كرامة بعض. مظبوط. احترام، مسؤولية، هي كده، احترام، مسؤولية، اهتمام. حلو. يعني دي اخر الكلمات اللي ممكن نختم بيها لايف جميل، مليان لطف. يا رب آه، انتوا فينا كلنا يا رب. يا رب يا رب. فخليني اشكرك، وكنت مبسوطة جدا ان انت وانا والله معايا قوي. النهارده. فلو حد عنده اي سؤال يقدر يكتب لنا ونشوف، نشوف يمكن حد كتب حاجة. انا مش واضح عندي حاجة، فما اعرفش، يمكن عندك انت واضح اكتر. مم. هي بس اللي معانا منا، هي اللي اه عمالة هي اللي لما بتكتب. تسمعي كلامي مش ايه عقاب وهعمل لك حلو غير كده هتشوفي الوش التاني. اه بتقول يعني ان في ناس بتستخدم اسلوب ان هي تقول لما تسمعي كلامي الدنيا هتمشي حلو، ولو ما سمعتيش الكلام هتشوفي الوش التاني مني. ما هو ده اسمه تهديد بقى. انا عايشة في التهديد، انا عايشة بالمسطرة. ما فيش اتنين بيعيشوا بمسطرة. ما فيش اتنين بيعيشوا ان انت جايبني عشان اسمع كلامك، انت فاهم غلط. ده الرسول صلى الله مظبوط. عليه وسلم كان بيعمل ايه؟ كان بيشاور وبيسمع مناقشات وانتقادات زوجاته. من الصحابة ومن أزواجه بالظبط. وزوجاته. في احنا لو فتحنا الموضوع هيبقى كبير يعني. فاذا كان سيد الخلق كان بيتناقش صلى الله عليه وسلم مع زوجاته، وكان بيسمع عليه رايهم، الصلاة وكان بيسمح لهم بالمناقشه، وكان بيسمح لهم انهم يتضايقوا. فمين اللي يسمع كلام مين؟ اسمع كلامها وهي تسمع كلامك. احنا مش جايين في حرب. مفيش حاجة اسمها مين يسمع كلام مين، في حاجة اسمها ان بالظبط. احنا نتناقش نفهم والصح نفهم هو يا اللي ما يمشي. ممكن تكون انت صح، بس فهمني ليه انا صح. وبعدين انت صح لو بس قلت لها حاضر مظبوط. هفكر، خلاص هتنسى واعمل اللي انت عايزه. امم بس طول ما انت بتسمعي كلامي هتبقي كويسة. ده معناه ان انت في حتة تانية، انت فوق وعارف نفسك ان مفيش حد. هي ما بتفهمش خالص، وهي اللي وربنا ما خلقهاش كده. يعني ربنا ما خلقش الست انها كده، بالعكس، ده ربنا يعني كرمها. وفي ستات كتير جدا كانوا رائدات في الاسلام. والرسول عليه الصلاة والسلام كان بياخد رأي السيدة عائشة في الأمور بتاعت وام سلمة المرأة لما انقذت المسلمة. الجيش، سيدة ام سلمة رضي الله عنها انقذت الجيش في صلح الحديبية. مم. يعني طول عمر المرأة في الإسلام دايما كان ليها دور، ليها وليها وضع دور وليها وليها. دور. ايوه، اول طبيبه او اول ممرضه كانت في الاسلام ايام الرسول صلى الله عليه وسلم. فيعني احنا
خلاصة اللايف النهاردة إن من اسم الله اللطيف إحنا محتاجين اللطف يكون في علاقاتنا. محتاجين إن إحنا نكون فاهمين إن اللطف ده بيحتاج طولة بال، وبيحتاج مننا عندنا نكون سكينة فاهمين. جوانا، يبقى اه سكينة عشان واكون نتلطف. فاهمه واكون فاهمه ان الطرف التاني بيكون مختلف عني في افكاره، في مشاعره، في طريقه تعبيره عن وجعه، وانا كمان مختلفه عنه. ده حقيقي. وعشان كده لازم اكون قادره اطبق اللطف ده في حياتي وحياته، واكون عارفه ان ده هياخد مني وقت، والتحسين والتغيير بيحتاج جهد مني ومنه، ومحتاجين ان احنا نشتغل على ده احنا الاتنين، مش حد هيشتغل على ده والتاني لا. ده حقيقي، ده اللي ف هم عايزين آه، هما الاتنين. لما هم يكونوا عايزين هم الاثنين، وقد ايه اللطف ده لو قدرنا نطبقه في حياتنا هي يزيد من الخزان بتاع كل طرف، اللي هيخلينا بقى نستحمل الضغوط ونستحمل المشاكل اللي بتقابلنا، وهيخلينا في اي نقاش ان احنا نكون قادرين نعديه مم. ونكمل حياتنا عادي. في ناس بتوصل الخلافات بتحصل خلاص ستوب، والحياة بتبوظ. ليه؟ ده عشان حقيقي، النقاش ما كانش فيه اللطف. ما كانش فيه فاحنا اللطف. اللطف محتاجين فيه كل اه المعاني، اللطف فيه الرقة، فيه الحب، فيه الود، فيه الطبطبة. مظبوط. ف... فاللطف مهم جدا في حياتنا يا جماعة، واحنا بنستعين باسم الله اللطيف في حياتنا كلها، ومحتاجين ان احنا نمارسه ونطبقه في العلاقات بتاعتنا. فالنهارده انا متاكده ان كل واحده كانت معانا في اللايف النهارده، واي واحده هتسمعه هتستفاد منه، وهينور عندها حاجات كتير. محتاجين ان اححنا نراجع يا رب نفسنا، يكون فايدة نشوف للناس كلها يا رب. وقت الخلافات بتاعتي اللي بيني وبين شريك حياتي انا شكلي بيبقى عامل ازاي، قبل ما اسال ما اقول هو شكله بيبقى عامل ازاي. وابتدي احاول بالاحسان اللي احنا قلنا عليه، ان انا اللي ابدا، وساعتها الطرف التاني هيبدا يغير برضو من نفسه. فكنت سعيدة معاكي النهاردة جدا، وانا قوي وبشكرك قوي للمرة والله. الثانية، وبشكر كل اللي حضروا معايا اللايف، وإن شاء الله هيكون مسجل بإذن الله على الصفحة. ان شاء الله باذن الله، وسعيده جدا بالدعوه الجميله دي. ويا رب ان شاء الله الله يخليك. نكون عملنا فايده ونسيب اثر باذن الله، وفايده حلوه للناس كلها باذن الله. إن شاء الله. ان شاء متشكرة الله. قوي يا دكتور. العفو ميرسي. العفو. مع الف سلامه، مع مع السلامه، تصبحي على خير، مع السلامه. السلامة.